الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. كبرات أحواتي أحاتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ربي سبحانه وتعالى وفقنا إذ قداي ناي فقهين نويح كزين نرأنا كمؤون فوائد تغمتات نرخبنا نخيد لنا ربي سبحانه وتعالى كابتم سميعهم زتقومو ربي يكبرنا. كبرات أحوات أبز حلفة أبز ناي فقهي جميرنا يزلنا بزعبا ناي ماي كونتات زبل رئينا نيرنا بمعنى أسلاماي كلها جزي كتسري كتطهر سلازلوه بينايو أيناي مايو تتطهر كان زبل كفلتات ناي ماي طاهر طهور نجس كمزلو تنجس كنت قمولو خمزيبلنا تطهر دماني قال نجر كاب طهارة زخوني أما ينتدا آتيو نمثالي سامنا انتدا أوديقوكا أبتماي تحدث أولو زلخا ويودو تقبرلو انتدا أوتسي خايا مو دماني طعمو يخون كمون حبرو يخون انتدا أدي تغيرو إذا ما يزي ودو كتقبرلو كمون جنابا تحدث أولو تخيلي خازبل كونتات نايماي رئينا كمون ثؤر الآدمي ماي سيتي خاز انحكا تماي سيتي خاز ترف كاز صنحكايو بوغير كاون ودو انت جبركا ولا بحيد دلا قالن ستيت تكون ولا بجنابه دصنح ود تبعتها ون تخونه تي ثؤر ناتو تترف ناتو طاهر مخانو زبل كل رئنا مالتيو ماي دماني الباقي على اصل خلقتي كم تربز خلقو زي تغير انت دا خوينو اتماي نخلو نطهرا خطقملو خم تخيل ابت زحلف رئنا مالتيو لو مدما اتي نطقملو اقحا ودو نغبرلو كمو نحصبلو اقحا ماي نقمطلو ازي انتي عينت احكام اللو زبل كنرئنا مالتيو. الآنية يبلو باب في الآنية إلهم يزاربوا علماء مالتيو. آنية قبل خلو هي الأوعية التي يحفظ فيها الماء ماي نقمط له بقو غيرنا بتم مسارح نايتي آنية ويتقحى نتقملو نودو كنقبر كمون كاب جنابا خنحصب كنطهرلو ازي انت عينت حكم له دخونه اقحا انت دا ما يحيزلو كله فقديو ويس زخلكل نجر اللو نزبل نوعنا نري مالتيو سواء كانت من الحديد او من غيره والاصل فيها الاباحه بحازين تسرحديو بلاستيك تسرحديو بزخونه تماي طاهر ابو انت دا تقميطلو خوينو مادام تمتحازيو طاهر كوينو صقم يبلون مالتيو مغنياتو كل نجر ابو الدنيا دلو رب العالمين نعنا نخنتقملو يخلقوه. ولذلك بسورة البقرة مبل عسران شعاتن آية ربنا عز وجل انتايلو هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا يلو الله عز وجل كل أمر يزلو نعخم يخلق لكم دلو نعخم كتقملو قل له نعم رب العالمين خلقوا له إذن يتقملو إلو دخل كلنا ابتلاء امتحاني فتنة إمالتيو لكن كل دبزح بحافشو نحنا خنتقملو رب العالمين خلقوا له مالتيو. إذن استعمال آنية الذهب والفضة وغيرهما في الطهارة أمو ورقن برورون كني متحازي غيرنا بو كنتقم يفقدنا دو نزبل انتايب العلماء يجوز استعمال جميع الأواني في الأكل والشرب وسائر استعمال كل أقحى نتقملو بلاستيك ديو بحاتين ديو بزخونه معدنات دتسرحه كتبلعلون كستيلون كمون نطهارا نخطقملو عبود صنح ماي كاب وسيد كختطهرلو يفقدو اذا كان طاهرا مباحا طرح تقحان تايخون طاهر طرح يكون ولو كانت ثمينة ولا كوكبر انتخونه بألماس دتسرح دي بلول دتسرح دي ولا انتخونه انت ما يعقرو الكالو خوينو بوغير كختقم صقم يبلون ما عدا آنية كلته علواجن كلكلات زخنا ابشرعنا مالتيو. الذهب والفضة ورقن برورن جن ازي ماي متحازي غيركا ابو ماي اقمتكا كابو كتقم جن وي دماني بو كتبلع كتستي بورقن بداي برورن جن ازي كلكلي مالتيو.
فإنه يحرم الأكل والشرب فيهما خاصة كتبلعن كستين بو جيركا بفلاي حرامي مالتيو دون سائر الاستعمال نخالي تتقملو لكن نبلعن نمستن بو جيركا تقم يبلكان مالتيو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام بحديث الصحيح انتايلهم لا تشربوا في آنية الذهب والفضة إلهم ناي ورقن برورن بو جيركم ماي كيتستيلهم بورقن ببورورن ولا تأكلوا في سحافها كم دماني مسطح مغبي دبلعلو دماني بورق وي ببورور تخوين دما بو دماني كيتبلعو إلهم فإنها لهم في الدنيا ولكم في الآخرة السو نتوم كحاتي نعاتهم أبو الدنيا نعوم يلو كبالعلو كستيلو انتدعا كوينهم مالتي نخاليهم نتقملو نحناو نتقملو إنا نملعن نمستين جن أبو الدنيا نعوم يو أبو آخرة دماني رب العالمين ورقن برورن دي تسرحي بويو زدالو الكا نعماتات ني آخرة أبو آخرة نعاقوم يو أبو الدنيا جن نعوم يلو إذن نمبلعن نمستين بورقن ببرورن أقحا جيركا تقم يبلكان مالتيو كموين النبي عليه الصلاة والسلام بحديثا له قال علماء صحيح يبلو قال من صحيح يكونن يمزولو التحديث انتهى دبل الذي يشرب في آنية الفضة إنما يجرجر في بطنه نار جهنم اتي بماي بناي ورق ناي برورن ماي جيرو دستي سب كأنه لكع كمزي حاوي رمز ناب كبدو زأتو زلو إلهم بمعنى حرامي خي تقاملو مالتي نبلعن مستين ورق برورن هاي تقاملو نخاء فهذا نص على تحريم الأكل والشرب نمبلعن مستين كم دي فكد عبزي كل سزقونه يرد أنا له مالتي دون سائر الاستعمال نخالقين كتقاملو تخيلخاء فدل على جواز استعمالها في الطهارة انبقار أب طهارة كتقاملو تخيلخاء إلهم والنهي عام يتناول الإناء الخالص أو المموه بالذهب أو الفضة إذن أبلعن مستين يمدأ أخل كيلو منازل لو انبري كتبلا بقو جيركا كتستي بقو ديات خل كيلو دلو انبر بقو جيركا ودو كتقبر بقو جيركا نفسخا ماي معقور بقو جيركا كتقاملو سيفك أدي زبلوين علماء اللو مالتيوم لكن قال دماني لا عاميو ازي كل سلازوخانو ولا نطهاراوين اين تقاملوني نطرح نبلعن مستنا يكونن يبلو مالتيو طبعا اتي ورقين برورن كبحالون كله وي دتقبأ خون خل وي دماني بمولو دماني ورقي وي برور خون خل مالتي كلتي ازي تي تخلكيلو دلو مالتيو طيب حكم استعمال الإناء المضبب بالذهب والفضة تايب العلماء طيب تي ورقن برورن اي تتقاملو بو خيتبلعو بو كيتستيلو لكن انت دعا قل كفلتات راح دلو خوينو خاني ويا متحازيو ويون قل قرب نقرات راح انت دعا خوينو تورق بمولو انت دعا زي كوينو نزبل إذا كانت الضبة من الذهب حرم استعمال الإناء مطلقا بمولو دتقب انت دعا خوينو ازي كليلهم لدخول تحت عموم الناس مخناتو النبي عليه الصلاة والسلام بو اي تبلعو تستي بورق ببرر اندحر دايلهم مو ورق برر اندتقب بمولو تتقاملو زلخ انت دا خوينو ازي حرام يخونا له اما ان كانت الضبة من الفضة هي يسيرة زخونا نقر نقع نيرو صبوت شحني راتكا تفوتوا نقيعة بقى نتا نقيعة دلخ قربا بقى برور جيرو متلقى لحيمهم ماخي ازي نيشتي سلازخونه بمولو سلازيكونه فإنه يجوز استعمال الإناء لهم كتقاملو تخيلي خايلهم نزي مرتعو زقبروا بحديثا لنا انكسر قدح رسول الله صلى الله عليه وسلم تادستي لازنبورو رسول عليه الصلاة والسلام تسيراموني فاتخذ مكان الشعب سلسلة من فضة نتاد تسبرت ونتاز نقعت نعاب بمتاي جيروم عقد إمام لهم رسول ببرور جيروم إذن ترانيشتي متحاكم متحازيت نقر
ከም መልሓሚት ዝጥቀሙሉ ተኾይኖም ደሓንዩ ኣማ ብሙሉኡ ግን ወርቂ ወይ ብሙሉኡ ብሩር ኣምፂኻ ብኡ ኣብኡ ጌርካ ክትበልዕን ክሰቲ ግን እዚ ሓራም እዩ ማለት እዩ طيب እዚ እምበኣሪ ኣብቲ ናይ ፍቅሂ ትዝክርዎ ዑለማ ባቡል ኣንያ ኢሎም እዮም ላኪን እሞ ብወርቅን ብብሩርን ዝተሰርሐ ነገር እንተ ደኣ ኮይኑ ብኡ ጌርካ ውዱእ ክትገብር ንዝብል ኣብ ናይ ዑለማ ክልተ ርእይተሎ ማለት እዩ ላኪን ካብኡ ክትርሕቕ እቲ ዝበለፀ ማለት እዩ طيب المسألة الثالثة آنية الكفار እቶም ኩፋር ዝጥቀሙሉ ኣቑሑት እንተ ደኣ ኮይኑ ኸኒ ንሱ እንታይ ሕኩም እንታይ ውሳኔ ኣለዎ الأصل في آنية الكفار الحل بمسرته حلال مالتي كلاتك اسلامي دي اسلامي يتقملو اقح انت دا خوينو بو غيركا ختقم صقم يبلون مالتي الا اذا علمت نجاستها من الباش كم نجاسه طهاره سلازي طنققو نجاسه نخيو الكات ترغاغص انت دا خوين كان نجاسه زنخو تخوينو كتحصبلك مالتي اما نجاسه زي نخو انت دا خوينو جن كتقملو تخليخا فانه لا يجوز استعمالها الا بعد غسلها تدع نجاسه نخيو لا يقدن كتحصبلك مالتي لانه كل نزاربولو دلنا نصريتيو اب صلاه كتاتو خلخا لا يقدن نصيحكا صوري كوينكا بصوري ما يتحصبكا كتاتوالك نب صلاه امون دحر اخو خوينو دما تتقملو اقحا يكون ንሱ ድማ ጣህር ክኸውን ኣለዎ ምክንያቱ ነጃሳ ዘለዎ ኣብኡ ማይ እንተ ደኣ ጌርካሉ እቲ ማይ እውን ክንጀስ እዩ ማለት እዩ ولذلك حديث له حديث أبي ثعلبة الخشني قال قلت يا رسول الله إنا بأرض قوم أهل الكتاب أفنأكل في آنيتهم إلمهم يا رسول الله نحنا سني أبت أهل الكتاب زلو أبوينا بزح كزي نقمت أموني أفنأكل في آنيتهم بتنسهم زبال علو بوغيرنا خنبلع دوم سبولهم قال لا تأكلوا فيها إلا ألا تجدوا غيرها فاغسلوها ثم كلوا فيها مخنياتو أبتغزي تزنبورو خمر تقملو مستز تقملو سلزنبر نجاسة سلزلو انتهي لهم مالتيوم انت لأزي رخيبكم حاتبكم تتقملو لهم مالتيوم نعم إذن بأري تي أقحاوي نتقملو كنت انققال لنا يعني مولو طهر كخون اللو تماي طهر كخون تماي نصح كخون زخونه يكون نجاسة كنطبو يبلون مخنياتو ودوء كنقبرلو إنا طهارا نقبرلو سلا زخونه كابتبهالي اتي أقحا نتقملو دماني طهر كخون اللو مالتيو وأما إذا لم تعمل نجاستها انت يعني دخونه يكون نجاسة اللو زيت قملو انت خوينهم بأن يكون أهلها غير معروفين بمباشرة النجاسة نجاسة نسومن زتنققون تدأ خوينهم فإنه يجوز استعمالها بوتناتهم غير كهتقام يفقدي مالتيو لأنه ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه أخذوا الماء للوضوء من مزادة امرأة مشركة النبي عليه الصلاة والسلام أحد أوان كابحانت مشركة زي إسلاميت تقملو زنبرت أقحا كاب وسيدهم تتقيمهم يمودو غيرهم اليوم بأري انت دعا نجاسة زينخو انت دعا خوينو تقحاون كتقملو تخيلي خامالتيو ولأن الله سبحانه وتعالى قد أباح لنا طعام أهل الكتاب يترفدو تي أقحا أمسني ولاو نتناتاتهم مقبون نخنبلع كابو كنستي رب العالمين أفكدو لنا إمالتي تبلعناتهم وقد يقدمونه إلينا في أوانهم نساتهم إنه مجبوخها بخاهلو بتشحناتهم كوبخايم تسقم يبلون مالتيو كما دعا غلام يهود النبي صلى الله عليه وسلم حد أوان حد أيهوداوي رسول عليه الصلاة والسلام نشتهد آني تأويعهم النبي عليه الصلاة والسلام تحتنا نيروهم دخون دتأوعهم ولاوين بارنا زنبورو وحنت بارياون مزياون وي باريا مزيون تداحي الرسول عليه الصلاة والسلام سخونا نجر حتيتهم تطوه لما النبي عليه الصلاة والسلام قدام بفتسهم لهم نيرهم مالتهم إذن ازي يهودين النبي عليه الصلاة والسلام تسويعهم على خبز شعير بسقم دت دالوه خبز ويدمان كم باني كم كجا مسالي هيبوهم مالتيو وإهالتي
نسخة فأكل منها فالنبي عليه الصلاة والسلام دماني نعو بليعم مالتهم ويبقوا تدهبهم بتي أقحى حزو تتأكمهم له إذن تأقم يبولون مالتهم ترى نجاسة كم زي نخو الرقاقزنا مالتهم طيب كابتي مسائل أبزيناي طهارة ذكروا علماء دماني الطهارة في الآنية المتخذة من جلود الميتة قربت حد اوان الفعكا ازي قربت دلفع نبزح نغرات تتقمول ليخا ماي معقور تغبرو كمون كم مقدح كيرومن انطلطيلوم كابو دماني ستينيروم اذن انت دعا قربت مو دماني دلفع قربت انت دعا خوينو كتقمولو تخيلدو نعم جلد الميتة نايدموتت قربت إذا دوبغ طهور وجاز استعماله دبلع بقع ديو تيل ديو مويتاتكا اتي قربت ناتا الفعكا أتريخا أنزيخكا نعوك تقملو تخيليخا مالتيو مخنياتو النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم أيما إيهاب دوبغ فقد طهر دخون يكون قربت انتدع لفيعو إلهم قربت انتدع لفيعو طاهر كوينو إلهم ولأنه مر على شاة ميتة حدوانسي زمتت تيل نيرا النبي عليه الصلاة والسلام رئما هلا أخذوا إهابها فدبغوه فانتفعوا به اتناتا قربت وسيدهم الفيعوم آتريوم ديتك أمولو إلهم النبي عليه الصلاة والسلام فقالوا إنها ميتة يا رسول الله مويتا كواء كي حردوا خلو مسبلوم قال فإنما حرم أكلها تتخل كيلو زلوكو كتبو العيد أنبر حرام تقربتا الفعكا أنتيكا أتريخا تقملو تخيليخا وهذا فيما إذا كانت الميتة مما تحلها الزكاة وإلا فلا إذا قربت زبهال جلوغن نايتن دبلع انسساتات مالتيو دبلع انسسان تدأخوينو إذي اتو قربتناتو الفعكا تقملو تخيليخا أما شعرها فهو طاهر كمون تصغري انت دعا تصغري نايت هادم مويتا زلاون انت دعا حلال الأكل كوينا تبلع انت دعا كويناون نسوين أتريخاون كتقملو تخيليخا مالتيو أي شعر الميتة المباحة الأكل في حال الحياة وأما اللحم فإنه نجس سقايتي نجاسة زكون دلو دأنبري تخاليك في الأكلاتا أنسيكا تقملو تخيلي خمالتيو ولذلك الله عز وجل دحرمو تدبلعيو أبسورة الأنعام إلا أن تكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس له مالتيو ميت دموتت بخت زخنت مالتيو أو دم مسفوح مس حرد كايت دم مجمريا دوتس زوين حراميو أو لحم خنزير ناي حسما سقاون زوين محرمي مالتيو إذن مباري زبلع انسسان تدأخوينو يحصل الدبغ بتنظيف الأذى والقذر الذي كان في الجلد أبتك قربت جلو كل حاتبكا أتريخا أنتيهكا بدحريو اتو قربت كتقملو تخيلي خان تدأ لفي عخوينو ألو كالفعوة خلو جو اندا قبورو كاليوين قوت المزلولو اندا حوسو نتي قربت نتي وزنبر رسحاتن كلو أتريوم نصف سلازي قبرو إذا كتقملو تخيلي خامالتيو وأما ما لا تحل الزكاة فإنه لا يطهر حريد كايون ديت بلعو انسسان تدأخوينو حرام زخون تدأخوينو جن تقربتون كتقملو أي تخيليني خا وعلى هذا فجلد الهرة وما دونها في الخلقة لا يطهر بالدبغ ولو كان في حال الحياة طاهرا قل بهوتون كله انسسات طاهر خون ولا تنخاكا ولا تبلكا كم دمو مزيئة قربتكا ولاون كابت ماي وانت ستيتلو طاهر يا مالتيو لكن قربت ناتو جن كتقملو تخيليني خا مالتيو دي بالله نجر زي ولا لفي عندي نزي هندي الكخت تقملو أي تخيلني خا
إذن خلاصة بحفشة إذناي انسساتات قربت أن كل حيوان مات كل انسسا زموته وهو مأكول اللحم تدأ سقوء زبلع أن تدأ خوينو اتي قربت ناتو الفعكا أنتيخا أتريخا كتقوملو تخيليخا وكل حيوان تخون يكون انسساوين وليس من مأكول اللحم سقوء زي بلع أن تدأ خوينو فإن جلده لا يطهر بالدباء لفعي متقربتو سلازي لفع نتيهو توريل كخت كمولو أي تخيلني خمالتيو طهارة أي ركبنيو مغنياتو أسلنون كتبلعو حرام سلازوخنا مالتيو إذا عينت زي قربة تدعى لفعو مدماني نتيهو تاريو نايد بالله سجن تدعى خوينو نودو أبو ماي أو أهل الكاديو ويدمان بوغير كهستي ويون بوقت بلعلو يفك أديو مالتيو إذا نزخل زي أبتي أبواب نايفقه علماء باب الآنية إلهم كم دماني المتخذ من جلود الميتة قربت نايز موتت زبل أرستي إذي إذن أحاديث إذي إن كنت أقصن تسأنحنا نعوء يذكروا علماء مالتيو طيب إذا كل زي أمناي ماي انت عينت كخون كم دلوه ماي طاهر نجاسة زي نخو نسي ودو نتقاملو مخانا اتقحاون نتقاملو دما انت عينت كخون كم زلوه نخلو ببناتو جيروم علماء دسرعوه دقمتوه نعورئنا حجم بقار أبناي قضاء الحاجة وأدابها خلرئنا تسرعات والدسب كاب انسسا زفليلو بزوح سرعاتات بزوح أدب زمولو أكايدا إزخيد بقاري قضاء الحاجة شنت دقة شنت قلقل كتكيدن كلا خادماني آداب سرعة هلو أب إسلامنا استقمت أمالتيو ولذلك انتهي ذكروا أولا انت دعا شنت دقة قلقل ونكدكا الاستنجاء والاستجمار وقيام أحدهما مقام الآخر وي استنجاء كتقبرها لك وي دماني استجمار كتقبرها لك وي كلتيو وي دماني حاديو أخوليو استنجاء كبهال كله إزالة الخارج من السبيلين بالماء شنت قلقل كيدكا وي قلقل دوصلو دي وي شنت زخدلو كفل أكالاتك بما يجيركا كتزريو لك طاهر كتكونا لك مغنياتو نفسلات كتأتو سلازوخنكا إذن استنجاء دبهال بما ينتدأت تتقمال لها استنجاء بهال بخالي مصرغي كم ورق اديو كم امن ديو انتدأت تتقمال لها دماني استجمار يبهال ازي ابتي ناي فقهاء استنجاء استجمار كبل خلو ازي انين فللين مالتيو استنجاء بمايو مالتيو استجمار دماني بورقت وي دماني بزخونه منديل نجر وي بامن جيركا تتقملو ويجزي احدهما عن الاخر حنتين كتقم تخيلي خماي تترخيبو دبلصه ماي وانتل اتساينو بخالي مصرغ جيركا كتصرك تنصهن يزلك مالتي لثبوت ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم ازي حاده كابت شريعنا ناي صفتن نصهنان صريتن زمصنا مالتي كل غزي تطهارا كنحنا خنمهارون دقنا خنفلطون ابشنتي بيتات يوم شنت دغوصيوم كم انسسا بدديلكا تكيد يبلكان تهداني هدي إلكا صريخا نصيحكا تحاصيبكا كتتسي زلكا مالتيو ولذلك حديث لنا حديث أنس رضي الله عنه أنس الرسول عليه الصلاة والسلام درجة 10 عامات يخون يقلقلهم نيرو كاب رسول الله تفلين يا رسول الله زيك والعزي مساحة كقلقلك إلى أديهم أمتئاتهم للنبي عليه الصلاة والسلام بزوح نقرات يحقزهم نيرو إذن أنس انتايبل النبي عليه الصلاة والسلام عب شنتي قلقل كخودن كلو سلسته امني يتقوموا نيروم وي سلسته غزي يصريو نيروم مالتهم ازي تحستوز ان شاء الله بزياده زني آداب قضاء الحاجه زبل ان شاء الله ابتدمصون كنرينا ونسال الله عز وجل بمنه وكرمه ان يوفقنا لما فيه الخير والصلاح وصلى الله وسلم على نبينا محمد